سلام البنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا غاية، تكونوا بخير. انا هاد الكاطو راني جربته وان شاء الله نعاود نجربو في عرس خويا. ايا وخرج لي شباب تبارك الله. لهنا درت غرفيه سكر، درت غرفيه مايزينا باش كثرت شوية مايزينا باش يجيني هشيش. هنايا درت قريصه تاع الليم، عصرتها مليح باش تروح لي ريحه البيض. ايوا كما قلت لكم، ان شاء الله انا عجبني، خرج لي شباب، وان شاء الله رانا ناويين العرس خويا ان شاء الله، والله يكمل له بالخير ولهنا والراحة البال ان شاء الله، ونعاود نديرو في عرس خويا ان شاء الله، ونعاود نشارك معكم كاع المشتريات والصوالح اللي نوجدهم ان شاء الله، كلشي راني نشاركهم معاكم. لهنايا زدت غرفيه زيت، زدت مغرفه خمارة تاع، زدت مغرفه la vanille تاع الشاي، زدت هنايا 5 تاع البيضات، 5 تاع البيضات، ولهنايا عاود 5 خمارة، وهنايا شوية جلجلان نقيتو وغسلتو نقيتو وقليتو ودرتو هكذاك في يعني الجلجلان بلا عبار على حساب ال quantité اللي عندك باش يجي بنين. حبوباتي. يا هنا راني طيبتو كملتو، جا هشيش، جا شباب، جا روعه. ان شاء الله يا ربي نعاود نديرو مرة اخرى ونعاود نشاركو معاكم. لهنا والله العظيم الذوق نتاعو جاي يهبل، surtout بديك المايزينا. عطيوني رايكم ان شاء الله، عطيوني رايكم الى عجبكم ان شاء الله راني نعاودو معاكم ونصور ونعاودو معاكم. انا عجبني بزاف المناسبات هكا، كي تكون عندك مناسبة ولا ديريه باش تسقدي القهوة، تسقدي الضياف، تسقدي زعما حاجة كتكون عندك بزاف. صباح الخير. ايوا لهنايا رحت جبت كاس تاع القهوة، راني نتقهوى قهوة كحلة ترد الراس. وكل عام وانتم. ايوا نقول لكم bye bye، مع السلامة الحبابات. انا هذه هي القهوة تاعي. ديروا لي j'aime ما تنساونيش واشتراك فضلا وليس امرا، ومع السلامة. بألف خير.